الساوند افكتس او الساوند ديزاين هي من اقوى الادوات او الاشياء اللي انت تقدر تستخدمها لتعزيز جوده البيرو او اي فيديو موجود في الاندستري. اليوم حنتكلم بشكل مبسط عن الساوند افكتس، ونتكلم عن الساوند ديزاين في حلقات باذن الله مستقبلا. الساوند افكتس ببساطه هو اعاده احياء اللقطات او المشاهد المصوره باستخدام الساوند افكتس. يعني كيف اعاده احياء اللقطات؟ انت غالبا لما تيجي تصور لقطات بيرول او لقطات سينمائيه نادر ما تستخدم الاصوات المسجله مع الفيديو داخل المونتاج. انت في الغالب بتصمت اللقطه تماما وما حيبان معك في المونتاج النهائي الا الميوزك. وهنا يجي معنا اعاده احياء اللقطات باستخدام الساوند افكتس او الساوند ديزاين. انا بالنسبه لي اول حاجه الاحظها في اي فيديو سينماتيك او بيرول بعد حركات الكاميرا والكامبوزيشن والامور المهمه هذه اللي هي الساوند افكتس او الساوند ديزاين، وقديش اندماجها مع المشاهد واللقطات، وقديش انا اقدر استشعر وجودي داخل هذه اللقطات او هذا الكامبوزيشن او هذا اللوكيشن. خلونا نتعلم اليوم كيف نضيف ساوند افكتس للبي رول بحيث يبدو اكثر سينمائيه واكثر احترافيه. مرحلة الساوند افكتس بالنسبة لي هي المرحلة الأخيرة قبل الرندرة النهائية للمونتاج، فخلاص صار عندي كل شيء جاهز، الترانزيشنز، الاوفرلايز، اللقطات خلاص مندمجة مع بعض، كل شيء صار جاهز للرندرة، فقط باقي أضيف الساوند افكتس لكل لقطة، أضيف كل لاير بما يتناسب مع كل لقطة أو مع كل مشهد. تعالوا نشوف كيف أشتغل على كل لقطة وعلى كل انفايرمنت حسب الصوت اللي يتناسب معه. اخشى الدبان هذا. أول حاجة أعملها إني أضيف طبقة صوت أساسية اسمها ambient sound. ambient sound اللي هي صوت البيئة المحيطة في كل لقطة. هنا أجي أضيف لكل لقطة أو كل مشهد الambient sound اللي تتناسب معاها. خلينا نجيبها مثل عشان تتضح الصورة بشكل أفضل. عندنا مشهد لشاطئ، وعندنا مشهد في كافي، وعندنا مشهد في الانفايرمنت اللي أنا موجود فيه الحين، غابة صغيرة أو مزرعة صغيرة مهجورة تحولت لغابة صغيرة. فنجي نشوف إيش هو الambient sound اللي تتناسب مع كل مشهد من المشاهد هذه الثلاثة. أول حاجة عندنا الشاطئ، الأمبيانت ساوند الطبيعي لها صوت الأمواج أو صوت طائرة النورس وما شابه ذلك من الأصوات اللي مجرد إنك تسمعها تتخيل مشهد لشاطئ، شاطئ البحر، أو تقدر تتخيل البحر أو مكان جدا قريب من الساحل أو على الشاطئ مطل. فهذا هو الأمبيانت ساوند اللي تتناسب مع هذا النوع من اللقطات أو المشاهد. نبدأ نشوف الأمبيانت ساوند تتناسب مع الكافيهات أو الأماكن المشابهة لها. في الغالب الأمبيانت ساوند في الكافي أو الأصوات اللي في الكافي بتكون أصوات الناس وهي تتكلم، تتبادل طرف الحديث، وأحيانا أصوات ضحكات خفيفة مثلا، يكون في موسيقى سواء كان موسيقى جاز أو موسيقى كده خفيفة رايقة في الأرجاء في المحيط، يعني أصوات الصحون، أصوات الكاسات، يعني هذه الأصوات الطبيعية اللي مجرد أنك تسمعها تقدر تستشعر وجودك داخل الكافي أو المكان المشابه للكافيهات. هذا هو طبيعة الصوت الموجود في الكافيهات. نجي للمنطقة أو البيئة اللي أنا محيطة بها، على سبيل المثال هنا غابة صغيرة. أول صوت يخطر في بالك أصوات العصافير موجودة الآن في كل مكان، أصوات الطيور أنواع وأشكال، أصوات الحشرات اللي في المكان اللي في المحيط، إذا كانت في جداول في أنهار حتسمع صوت خرير ماء أو كان شلال وإلى آخره. هذه الأصوات الطبيعية اللي تقدر تستشعرها أو تقدر تسمعها بشكل طبيعي في بيئة زي هذه، مثلا بيئة صغيرة أو منطقة محيطة بك أشجار. إذا كانت اللقطات أو المشاهد كلها في منطقة واحدة أو environment واحد، لوكيشن واحد، مثلا أنت بتصور بيرول على سبيل المثال، أنا قاعد أصور الآن في بيئة غابة الآن على سبيل المثال فيها أشجار وفيها، فالأمبيانت ساوند الطبيعي حيكون ممتد على طول الفيديو. وكذلك إذا كانت اللقطات كلها داخل كافي أو في مكان مغلق، فمن الطبيعي إنه يكون الأمبيانت ساوند طبقة واحدة بس ممتدة على طول الفيديو. ثاني حاجة أعملها إني أسترجع الأصوات للأشياء، لكل الأشياء اللي جردتها من صوتها والأشياء اللي مجردة من أصواتها الطبيعية. كيف يعني؟ على سبيل المثال إذا كانت في اللقطات أو في المشاهد عندك شخص يمشي في مكان من المفترض إنه خطوات المشي كلها صوت في الفيديو،
فهذه الاشياء اللي لازم استرجع اصواتها بحيث يبدو اكثر منطقيه واكثر طبيعيه. اذا كانت اللقطات داخل كافي والباريستا بيجهز كوب كافي على سبيل المثال باستخدام ماكينه القهوه، فالصوت الطبيعي اللي المفروض ان تسمع لازم تسترجع صوت ماكينه القهوه اثناء عملها على سبيل المثال. والمثال الثالث والاخير، لو كنت في شاطئ وكانت اللقطه لامواج البحر على سبيل المثال، فمن الطبيعي انك تسترجع صوت امواج البحر مع كل لقطه تظهر فيها المد او الجزر او الشيء اللي المفترض انه يصدر صوت لكن الصوت غير موجود. Does that make sense? I think so. So let's go. ثالث حاجة نعملها إن نضيف طبقة صوت إضافية للأشياء اللي مش من الضروري إنها ظاهرة في اللقطات أو موجودة وبنجينا نشوفها والمشاهد يقدر يشوفها، لكن تنتمي لبيئة هذه اللقطات. خلنا أستعرض لكم أمثلة باللقطات السابقة عشان تتضح المقالة بشكل أفضل. الآن بالنسبة للمشهد اللي في الشاطئ، أنت مش من الضروري إنك بتشوف طائر النورس، لكن إذا سمعت صوت طائر النورس في هذه اللقطات فمن الطبيعي إنك تتقبل هذه المشاهد، لأنه موطن طائر النورس أو هذا الصوت ينتمي لبيئة اللقطة نفسها، ومن الطبيعي جدا إنك تسمع صوت طائر النورس على الشاطئ على سبيل المثال، لأنه بطبيعة الحال هذا الصوت ينتمي لهذا المشهد، فبالتالي بيكون أكثر منطقية أو أكثر تقبل. بالنسبة للمشهد اللي في الكافي على سبيل المثال، أصوات الناس وهي بتتكلم، وإما كانت في لقطات واضحة للناس كلوز اب، لكن الصوت الخافت البسيط لأصوات الهمسات على سبيل المثال يبدو أكثر منطقية إنك تسمعها في كافي، أو أصوات الأكواب، وإما كانت في لقطات للأكواب للكاسات للأواني، فمن الطبيعي أنك تسمع هذه الأصوات في هذه المشاهد، لأن بيئة الأصوات هذه تنتمي لبيئة الكافي أو بيئة هذه المشاهد. ونيجي للمثال اللي أنا موجود فيه الآن هنا، على سبيل المثال أصوات العصافير وأصوات الطيور بأنواعها، حتى ما كانت في لقطات لهذه الطيور ظاهرة وواضحة أثناء تغريدها وأثناء إصدارها للصوت، فمن الطبيعي أنك تسمع هذه الأصوات، لأنه بيئة الأصوات كما أسلفنا تنتمي لبيئة هذه المشاهد، فازداد تقبلك لها وتبدو أكثر منطقية وجود هذه الأصوات في كل بيئة تنتمي لها. الأصوات الطبيعية دي تندمج مع المشاهد بحيث إنه المشاهد حتى ما يقدر يتحسس الفرق إذا كانت الأصوات هذه مسجلة أو مضافة في الإديت. فهذا الشيء اللي احنا نبغى نضيفه في هذه المرحلة الثالثة، اللي هي نضيف أصوات غير موجودة في المشاهد لكنها تنتمي لبيئة كل لقطة، بحيث يضيف عمق أبعد ويضيف حيوية أكثر للمشاهد. هذه فائدة الطبقة الثالثة. الآن بعد ما عرفنا أهمية الساوند إفكتس والساوند ديزاين في البيرول وقديش يضيف عمق وبعد وحيوية لكل لقطة ولكل مشهد للبيرول بالكامل أو لكل مشاريع الفيديو في التصوير السينمائي، في حاجة ملحوظة جدا أيضا مهمة، اللي هي أثناء إضافة الساوند إفكتس لازم تراعي درجات الأصوات في الساوند إفكتس في كل الطبقة، بحيث إنه في بعض الطبقات لا تكون مرة مرتفعة عن الطبقات الأساسية، مثلا زي الأمبيانت ساوند لا يكون مرة مرتفع عن باقي الأصوات. يعني بشكل عام حاول إنه بعض اللقطات تبدو من المنطقي إنها مرتفعة أو واضحة، وبعض الأصوات نحتاج إنها تكون موجودة والمشاهد يقدر يسمعها بشكل لا واعي. فهذه هي الملحوظة المرة مهمة، البرو تيب اللي باكم تنتبهوا عليه. وملاحظة مهمة أخيرة، في بعض الأصوات أو في بعض الطبقات اللي تضيفها تقريبا تضمحل أو تختفي بعد إضافة الموسيقى العامة على الفيديو. لا تحذف هذه الأصوات وخليها موجودة، لأنك أنت كده بتتدرب وتتمرن على استخدام الساوند إفكتس في كل كليب أو في كل بيرول أنت تصوره أو تنتجه، وهذا الشيء يزيد من خبرتك ويزيد من مدى ملاحظتك في الساوند إفكتس وفي الساوند ديزاين، بحيث إنه اللقطات دائما أكثر احترافية وفي فرق بينها وبين أعمال المصورين الآخرين. نشوفكم في حلقة قادمة قريبا بإذن الله. Peace.